السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الأستاذ أمين عبد الحسيب الضريبي. هنتكلم النهاردة إن شاء الله على مشروع جديد من خلال الميكروبيت أو موقع ميك كود. البرنامج بتاعنا النهاردة هيبقى عبارة عن 3 برامج في بعض، هم عبارة عن الإنارة الذكية. يبقى المشروع بتاعي هيبقى الإنارة الذكية أو الإنارة الآلي أو الإنارة الذاتي. المشروع كله يتلخص فيه إن احنا عاوزين الميكروبيت لما يحس بدرجة الإضاءة بتاعة الغرفة منخفضة يبدأ يجوي الإنارة، يزود النور بتاعي لحد ما يوصل ان الفترة اللي هي المظلمة ان النور يبقى شديد جدا، لكن لما يبقى الفترة فيها إضاءة عالية يبقى يقفل الميكروبيت او يقفل الإضاءة. تمام، اكنه بيشغل كده اللمبه اوتوماتيك ويقفلها اوتوماتيك، بس يقفلها ويفتحها بحسب فولتات معينه، يعني مره تبقى شديده جو مره تبقى هاديه وكلام من. طيب هنبدا نعمل المشروع الاولاني في الاناره. هنكتب الاناره الذكيه. تمام، وهنعمل كرييت. هنبدأ نشتغل ادي هنا الجزء بتاع البلوكس. هنشتغل طبعا حكايه الاناره ممكن تنخفض وممكن تضعف وممكن تبقى عاليه وممكن يعني وهتقعد تتغير كتير. يبقى رقم 1 في عندي متغير، رقم 2 الحكايه دي هتتكرر كتير زي ما قلنا، فبالتالي ان انا هستخدم البلوكس اللي اسمه فور ايفر. باخد البلوكس بتاع الفور ايفر. طيب انا عندي الاضاءه بتاعتي هتتغير، تمام، وطالما ان هي هتتغير يبقى اكيد هنشتغل على الفاريبل. يبقى هنعمل متغير variable، ندخل في الفاريبل ونختار الامر make a variable، وهنيجي هنا نسمي المتغير بالاسم اللي انت حضرتك عاوزه. انا هسميه مثلا مستر ام ار، لا اي متغير حسب ما انت عاوز، ونعمل اوكي. هنا تكون ادي المستر. طيب اول حاجه انا عاوز اشتغلها، عاوز اقول له ان انت حدد لي مستوى الاضاءه بتاعتي يكون بالشكل ده اللي هو هيتخزن قيمته داخل المتغير. القيمه الابتدائيه او اجعل الاضاءه، يبقى هنختار الامر set. طبعا هنا انا متاكد ان هو ام ار، يبقى اللي هو المتغير بتاعي. لو غير كده هفتح القائمه واختار اسم المتغير اللي احنا سمينه. طيب هو عاوز يجعل قيمه مين المتغير ده اللي هيتخزن فيه قيمه قيمه الاضاءه. ايوه، اللي هي هنجيبها منين؟ هندخل هنا عندي في الانبوت وهلاقي عندي امر اسمه اللايت ليفل. اللايت ليفل اللي هو مستوى الاضاءه، يبقى هو ده الامر اللي هاخده معايا. اسحب الامر معايا واحطه في القيمه هنا. طيب ايه اللي هيحصل بقى؟ انا هنا لما اول ما هحط القيمه، بص كده اللي هيحصل معايا على الميكروبت المحاكي هنا اوتوماتيك راح مقسم لي، يجيب لي الرمز ده طبعا اللي هو رمز الاضاءه، وراح اقسمها الى 128. طيب ايه اللي يحصل؟ اضغط هنا على الزر هنا وانزل كده لتحت، وانزل هنا اطلع لفوق. تمام. طيب يبقى هنا اللي هي نسب الاضاءه او قيم الاضاءه، هنا القيمه بتبدا من 0 لعند 255. يبقى هنا القيمه بتاعت المتغير بتاعها هيبقى من كام؟ من 0 ل 255. طيب انا عاوز اقول له بقى لو هي اقل من كذا ولع لي الاضاءه بدرجه كبيره، لو هي غير كده اطفي الاضاءه. يعني لو الدنيا ليل مثلا خلي الاضاءه شديده، طب لو الدنيا نور او النهار ساطع يبقى اقفل النور. ده المشروع الاولاني، وبعد كده هنعدل فيه تعديلات مهمه جدا. طيب بص كده حضرتك، يبقى هنا لو يبقى قاعده اف على طول، يبقى هندخل في اللوجيك هنا ونختار القاعده. انا عندي قاعدتين، في عندي اف زن وفي اف زن ايلس. اف زن بس بتستخدم في حاله وجود شرط واحد بس او احتمال واحد فقط. اف زن ايلس بتستخدم في حاله وجود احتمالين. لو ذاكرت هتنجح، ده شرط واحد بس، ما قلتش ولو ما ذاكرتش مش هتنجح. تمام كده. طب لو الاحتمالين يبقى هناخد طبعا اف زن ايلس. تمام. طيب هنا بنحط هنا في الترو بعد الاف، بين الاف والزن بينحط في الجزء ده اللي هو الكونديشن او الشرط بتاعك. ايه الشرط بتاعك؟ هندخل في اللوجيك، هنختار اي واحد من دول، لان طبعا كل المعاملات، وهنحط هنا كل المعاملات واحد. طيب انا عاوز اقول له لو قيمه المتغير اللي هو المستر ده اللي هو هيتخزن فيه اللي هي قيمه اللايت ليفل، لو المتغير مثلا اقل من 128، لو نور الاضاءه اقل من 128 يبقى الاضاءه كده ضعيفه، يبقى نور لي اللمبه كلها او السبوت كله نوره. طب ولو الاضاءه غير ذلك لا اطفي اللمبه. طيب هنعمل ايه؟
يبقى كل اللي هنعمله حاجه من اتنين. اول حاجه هنعملها هندخل على شو ليد اهي، ونروح جاي قايل له بص ولع لي او انر لي كل دول. تمام. طيب لو هي الاكبر هنا، طبعا انا ما حطيتش متغير، هنجيب هنا الفاريبل مستر، هو طبعا قسم معانا 128، يبقى هقول له لو هي اقل من هنا 128، لو اقل من 128 خلي الاناره كامله. طيب لو غير ذلك، لو else، اقول له لا اطفي الايه الاناره. تمام كده. طيب يبقى كده ادي الشكل. طيب تعالى نجرب الميكروبيت، هنشغل الميكروبيت بتاعنا. طبعا هنا لازم يتنفذ على الميكروبيت عملي، فعشان احنا هنعمل على المحاكي فهناخد الجزء ده كده. بص كده اللي جاب ايه 128. طب بص لما نطلع فوق اهو ما عادش فيه، لان هنا ايه درجه الاداره عاليه، لكن لو اقل يبدا ينور لي بتاع كله. طيب ممكن في طريقه افضل من كده او شكل احسن من كده. احنا ممكن بيبقى عندنا اوقات اللمبه بتاعتنا بتبقى واخده شكل او منظر دايره بتاع كلام من ده، فحضرتك ممكن ان انت تغير في اللي هو الليدات اللي هنا تنورها زي ما انت عاوز يعني. تمام كده. او ممكن ان انت تستغنى عن البلوكس ده كده خالص، نحذف ده كده ونجيب هنا من البيزك نختار اللي هو الشو ايكون. يبقى انا عاوز اللمبه تنور بشكل معين، يعني مثلا بشكل قلب اهوت. تمام. طب نشغل كده. بص كده لما اشغل اداني شكل الايه القلب. هنا طبعا مش في حاجه. وهكذا طبعا ممكن نفتح القائمه ونختار اي شكل من التيشيرت مثلا ده اهوت. يبقى طبعا ممكن اما ان انت تستخدم الشو ليد وترسم منها، او ان انت تشتغل على ده دي او ديت واحد، مفيش اي مشكله. لما اقل يديني الايه المظهر ده. طيب طب ما هو معلش بقى هنا في سؤال مهم، ده كده المشروع الاول او الجزء الاول. طيب اول تعديل معايا يا شباب على نفس المشروع، احنا ممكن نحفظ ده بالشكل ده او نعمل واحد تاني، مفيش مشكله، دي او دي واحد. هنعمل واحد تاني، هنكتب مثلا الاناره الذكيه معدل او 2 او زي ما انت عاوز يعني، مفيش مشكله كده. تمام. ونعمل ايه كرييت. معلش انت جيت في المشروع الاولاني وقلت لي افتراضيين او اختيارين، اما ان درجه الاضاءه تكون اقل من 128 او اعلى. طب ما هو الواقع غير كده. ازاي؟ ايوه، ما انا مثلا عندي فتره النهار او الجزء الاولاني من النهار بدرجه الاضاءه عاليه، فممكن البيت او الحجره بتاعته تبقى الاناره عاليه. طيب لما اجي وقت العصريه كده لا الضوء بيبدا ايه يقل. طب وقت المغرب للعشاء لا الضوء بيجلي او بيكون خافت كده. تمام. طب لما بعد العشاء بقى لا الضوء خلاص منعدم. طب انت عاوز تقول لي ايه بقى؟ لا انا عاوزك تعمل لي درجه الاضاءه تتغير على حسب الوقت بتاعي، بس نعملها على حسب قيم معينه، على حسب شده الاضاءه. طبعا احنا مش نقول له الساعه 10 والساعه 11 وكلام من ده، لا كان انا عندي هنا حاجه اول ما حطيت اللي هو اللايت ليفل راح مقسمها لي من 0 الى 255، يبقى انا همشي على الاحداث ده. طيب نعملها ازاي الكلام ده كله؟ تعالى بص معايا كده. طبعا الحكايه دي هتتكرر لاكتر من يوم اكتر من وقت، وبالتالي ان انا ايه على حسب اختلاف درجه الاضاءه، فبالتالي هشتغل على الفوريفر. طيب هل هناخد المره دي هنعمل متغير كده؟ لا بص كده معايا، هاجي المره دي هاخد اللي هي الامر بتاع الايه قاعده اف. طبعا دي ثابته معايا لان هنا انت عندك اكتر من احتمال. طيب انت عاوز تقول له ايه؟ بص كده معايا، انا عاوز اقول له لو الاضاءه اقل مثلا من 70 او من 60 اديني مثلا ايه خلي اللمبه كامله تنور اناره عاليه. طيب ولو اقل مثلا من 120 او 130 اديني درجه اضاءه يعني اقل شويه. طب ولو كده انزل شويه بالاضاءه لحد ما ان انت تقفل الاضاءه خالص لو درجه الاضاءه عاليه جدا. طب هنعمل الحاجات دي ازاي؟ هنيجي هنا طبعا هنا في الترو نحط الكونديشن بتاعنا زي ما قلنا من شويه، هنيجي في اللوجيك ونختار اي كونديشن منهم. طيب مين اللي هيبقى مين الاساس عندي في الكلام ده كله؟ اكيد الايه اللايت ليفل درجه الاضاءه. يبقى هاخد اللايت ليفل من هنا اهي احطها هنا في الشرط، واقول له لو اللايت ليفل مالها اقل من مثلا اقل من ايه حسب بقى القيمه اللي انت عاوزها. هقول له لو مثلا اللايت ليفل بتاعتي اقل من 60، بدل ما هو مقسمها لي كام من 28 لا انا هقسمها بمزاجي انا. طب لو ايه اقل من 60 نعمل ايه؟ ولا حاجه، حضرتك هتدخل في البيزك
واقول له بص الشو ليد خليها لي ايه بقى كامله كومبليت. يعني الاناره عاليه لان طبعا اقل من 60 ديت يعني ايه حاجه منخفضه جدا. بضغط على الليدات بس وخلاص. طيب عاوز اقول له بقى ولو قال استنى بس انت بتقول لي اف زين ديت عباره عن بديلين، هنجيب منين تاني؟ ايوه حضرتك في عندك اللي هو البلس اللي تحت ديت تمام، هنضغط على البلس فهيديني اف إلس اف إلس واداني إلس تاني وهكذا. ممكن احنا نعمل اكتر من شرط. طيب هنيجي هنا برضو نقول شرط. ليه نقول شرط؟ هناخد ده دبليكيت اهو ونزله، بس طبعا اكيد هتغير القيمه. طيب هنا قلنا له لما كانت 60 ادي لها اضاءه كامله. طب لا اقول له ايه لو كانت مثلا 100 انت حر، اقول له 120 130 120 اي رقم انت حر براحتك يعني ماشي. طيب هقول له ايه بقى؟ هقول له برضو اظهر لي الليدات بس معلش انا عاوز درجه اضاءه هنا بقى ايه عدد اعلى شويه من اللي جابليها، فخفض لي درجه الاضاءه شويه. ممكن اقول له مثلا خليها الثلاثه اللي في النص. وممكن حضرتك برضو تستخدم الليدات ديت وترسم رسمه او تعمل شكل او يعني براحتك يعني على الايه الهيئه اللي انت عاوزها. طيب لما اهبص كده تبقى هنا اهي لو اقل من 130 لان هي طبعا هي القيمه 28. فانا قلت له اعمل لي الاضاءه من المنتصف، عاوز تنور من الجناب عاوز تعمل اللي انت عاوزه او تخليها عمودي اللي انت عاوزه برضو. طيب هاجي اقول له هنا طب وافرض مثلا ان هي كانت اقل من 180 مثلا. ايوه يبقى هنضغط تاني تمام برافو ونكرر البلوكس اللي فوق ده نعمله دبليكيت اهوت وانزل بيه في الاف واقول له طب لا لو اقل من 200 او من 180 او زي ما انت عاوز او 190. لو اقل من 190 اقول له هنا بقى لا طريقه الاضاءه بدات النهار بدا يظهر كده والاضاءه عدد ايه بدات تظبط معانا. فبص خفض لي الاضاءه، ممكن نخفضها نخليها ايه الصف اللي في المنتصف او العمود اللي في المنتصف او زي ما انت حابب يعني ديت ايه اختيار تمام. طيب افرض بقى ان هي اكبر من ال 190. ما هي دي اذا كان ما اللايت مستوى الاضاءه اقل من 190 اضاء لي كده. طب غير ذلك إلس، غير ذلك إلس اقول له ولا حاجه. بص هات لي الشو ايكون فضيها لي يا عم الحاج كده. يبقى كده ايه اللي حصل؟ عملناها كده فاضيه خالص. طبعا تقدر بقى ان انت تغير اهوت تشوف هنا ادي كامله ادي هنا فوق ادي 140 هي اقل من 190 واكبر من ال 130 طبعا. لما نيجي فوق ال 200 او ال 190 تمام كده ماشي. يبقى ادي المشروع. نرجع تاني نبص على البلوكس تاني بسرعه كده. ادي فور ايفر تكرار اف اللايت ليفل اقل من 60 قلنا له خلي الاضاءه كامله. لو اضاءه اقل من 30 قلنا له اظهر لي بس الثلاث صفوف دولي. لو الاضاءه اقل من 90 قلنا له اظهر لي صف واحد بس. غير ذلك إلس اخفي لي كل الاضاءه. طيب تمام كده. طيب في ممكن ان احنا برضو نعمل نفس المشروع بطريقه تانية، ان احنا ممكن ناخد الاشكال ديت وناخدها من الشو ايكون، ناخد اي اشكال من ديت غير ديت هنعملها في مشروع تاني لوحده. تمام كده. طيب في عندي كمان دي كده هنحفظ المشروع بتاعنا نطلع على الهوم. هناخد المشروع برضو بطريقه ثالثه. يبقى ادي 3 طرق باوامر مختلفه بتركيبات او بلوكس مختلف. هناخد هنا نضغط ان بروجكت وهنكتب الاناره مثلا اناره 2 واعمل كريت. هنعمل المره دي الاناره الذكيه بطريقه تانية خالص. طيب انا ممكن يكون اللمبه عندي في البيت او المصباح عندي في البيت واخد شكل او مظهر او منظر معين، وبالتالي ان انا مثلا واخد شكل مثلا جرس دايره، واخد شكل تيشيرت، واخد شكل لاف قلب، واخد شكل بلاش ده كله. وانت مثلا بتبقى في الاعياد او كده بترسم باللمبات الليد الصغنطوطه كده بترسم حروف اسمك صح. طيب انا هعمل هاجي في البيسك واخد شو ليد. يبقى ديت عشان ايه اعمل بس حروف اسمي. يعني هنا عملت حرف الاي، يبقى انا رسمت حرف الاي او حروف اسم حرف اسم يعني تمام. طيب عاوز بقى اقول له تعالى بقى نتكلم، انا عاوزك الاضاءه
دي اللمبه بتاعتي او اللمبات بتاعتي، عاوزها بقى حضرتك ان هي تتغير درجه الاضاءه بتاعتها، مره تبقى ايه عاليه وضعيفه وكلام من ده، على حسب برضو مستوى الاضاءه بتاعي. بس المره دي بقى مش هيقعد يعمل لي لمبات ولا بتاع، لا هو كل التغيير هيتم على ايه، على شكل الحرف ايه بتاعي ده. تمام. طيب هنعمل ازاي؟ طبعا اكيد 100% داخلين على قائمه اللوجيك وهنختار اف زن. طيب هقول له هنا الكونديشن بتاعي شرط، واقول له هنا مستوى الاضاءه لايت ليفل، لو اللايت ليفل اقل من مثلا 60، نجيب هنا اقل من، لو اللايت ليفل اقل من 60 ايه اللي يحصل؟ عاوز اقول له بقى خلي المستوى بتاع الاضاءه عالي. هندخل هنا بقى في قائمه تانية خالص، حاجه جديده في الايه الليد. تمام. هندخل في الليد اللي هي لمبات الليد، هندخل هنا نختار الامر مور اللي هو المزيد بتاعي. طيب هنختار منها امر مهم جدا معايا اسمه set brightness. هناخد set brightness اهيت وننزلها تحت هنا كده، ديت هيتحدد مستوى السطوع. set brightness بتحدد مستوى السطوع بتاعي. طيب بعد كده انا هخليها اقول له لو كانت مستوى الاضاءه اقل من 60 خلي مستوى السطوع 255، يعني المستوى ايه الفول او الكامل يعني. هنا طبعا بيجي يقول لي اهوت الشرح بتاعها، لما بقى بيديني ايه المستوى بتاع الشرح بتاعها. طيب احنا قلنا لو غير ذلك لا، انا عاوز اقسمها زي ما كنت مقسمها المره اللي فاتت من شويه لاكتر من مستوى. فهاجي هنا انسخ البتاع، اخد دبليكيت نسخه الكونديشن بتاعي، واقول له طيب ولو اقل مثلا من 130 اي قيمه حسب ما احنا كنا عاملين يعني مش مشكله، واخد سيت دبليكيت اقول له خلي لي مستوى الاضاءه بتاعها مثلا. طبعا انا ممكن اكتب او ممكن احرك المؤشر اهوت وبيبدا هنا يديني الكتابه هنا وهنا. تمام. يبقى كده ممكن او ان احنا نكتب، هقول له خليها 175، هو اوتوماتيك راح جاي رايح على القيمه بتاعته. تمام. طيب وبعد كده اقول له برضو كمان else if اهي، واخد الكونديشن بتاعي دبليكيت اهي، واقول له لو مستوى الاضاءه اقل مثلا من 200 غير لي، خلي دي دبليكيت اهي، خليه بقى كام، خليه مثلا بدل 175 خليه مثلا 70. طيب لو كان غير ذلك بقى، لو الاضاءه بقى شدت على خالص، لا خليها بقى ايه صفر، مش تخلي المصباح او الايه الحاجه اللي انا مشغلها تشتغل، يبقى في الحكايه دي خالص، يبقى الفاليو صفر. تعالى كده نبص نجرب على الميكروبت المحاكي بتاعي، بيبدا يحمل المقطع البرمجي. هبص كده شوف الاناره عامله ازاي، شديده جدا. نضغط ونسحب تبدا تخفت تنزل شويه شويه لحد ما هنا طبعا 200 اختفت. تمام. تمام. يبقى كده ده عباره عن اللي هو اشتغلنا على الاناره الذكيه بثلاث مشروعات مختلفه باوامر مختلفه، نقدر من خلالهم ان احنا نعمل الحكايه ديت، نطبق على البيت كله. ممكن يطبق على مستوى الاضاءه، يبدا ان هو يعدل لي مستوى الاضاءه او النور في البيت بالشكل اللي هو يتناسب مع اللي هو درجه الاضاءه الواصله لكل غرفه او لكل مكان. تمام. اتمنى اذا عجب حضرتك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب وتفعل زر الجرس ليصلك منا كل جديد، وتشارك الفيديو. شكرا لحضراتكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.